بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. डिले खोले सो इको इको. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي سبحان الله. أرأيت الذي يكذب بالدين سبحان الله. سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب سبحان الله. سبحان الله. فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون سبحان الله. سبحان الله. ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين
الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم सुबहान अल्लाह माशाल्लाह बहुत ही आसान अंदाज के अंदर कारी साहब आप और मुझे कुरान पाक सुना रहे थे। दुआए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अल्लाह पाक कारी साहब के इल्म में